تعال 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 تعال، حياك، سلام ورحمة الله. شو اسمك؟ علوش. علوش، تشتغل بهذا الحديد؟ ايه. خلنا ابوسك يا بطل. بابا وين؟ بابا هنا قاعد يطلع الشغل. ايش يشتغل؟ مخضر. لا عاد شغلة المخضر يعني زينة. والله سايق بالسيارة مو مالته. ها. والله يوميته 25. يوميته 25، ايه ما يلحق. شو تسوي؟ هي هم عيال. ها؟ هم عيال اقول لك. عيال؟ اي والله يريد مصرف. اي عيال يريد مصرف، وهذا مريض، وهذا فاتحه، وهذا عرس، وهذا مستشفى، وهذا كهرباء، وهذا متعلقات. ايه بس زين يوميته 25. هم زينة نعمة. ايه زين زين، بطل انت بطل. ليش يخليك تشتغل بابا؟ هو قلت لك على مود تحصل لنا مصرف شوي، قاعدين بالايجار. ها بالايجار. ايه. بالايجار ايه. يعني هو 14 نفر، شو تحط؟ انتم 14؟ إي والله. صغار كلكم لو انت لا. كبير لو انت صغير؟ انا وسطاني. والبقية شو يشتغلون؟ بقي واحد بالمخضر هو يا ابوي. إيه. واثنين خوات. ها. عافية عليك. عافية. وين ابوك؟ قريب بعيد هسه منا؟ هنا قريب. ها؟ هنا قريب، نعم، هنا علي ذاك جيسر. نروح لنشوفه؟ يلا تعال جيب العربانه تعال. سويت وين؟ لا جيبها، ادفعها، خلينا ندفعها. تعال جيبها تعال. ها؟ ها نروح نتمشى عليه بدون عربانه؟ يلا بدون عربانه. يلا تعال. اها، اذا احبتي المشاهدين الكرام، الواقع المأساوي لهذه المناطق حقيقة مثل ما تشوفونه واقع مزري وكارثي، ومع شديد الاسف. سجاد مو؟ لا علوش. عنوش. ولقينا البارحة قبل اول البارحة قبل كم يوم لقينا حسين، ولقينا هم حنوش او هيك اسم. هذول الصبية يشتغلون يساعدون اهلهم، اضطروا يتركون الدراسة حتى يساعدون اهلهم. اخوك الكبير شو اسمه؟ مهدي. نروح لابو مهدي، نروح الوالدة، نروح لابو مهدي. خلينا نتمشى، يلا خلينا نتمشى. ها وصلنا. السلام عليكم، يا حياك حياك، شلون الصحة أبو مهدي؟ اهلا وسهلا. حياك الله. هذا لك؟ لا ولد اخوي طلحة. ها يا حبيبي. يلا تفضل السريع. لا مشكور، الله يلا. يوفقك. وقت الريوق. الله يعزك. يا اهلا احنا وسهلا. لقينا هذا البطل يدفع بالعربانه يشتغل، سلمنا عليه وجينا، قلت له وين ابوك؟ قال لي هناك، جينا نسلم عليه. اهلا وسهلا. الله يوفقك. كل الهلا. الله يعزك. الله يسلمك. يقول احنا 14، ايش دعوه 14؟ انت مخلف 14؟ لا لا، انا وعائلة اخوي. ها. 16. انت وعائلة اخوك 16. إيه. وكلهم انت تكد عليهم؟ هو انا واخوي كذا عليهم. ها ايه. الله يوفقك. رحم الله والديك. الله يعزك. الله والديك. انت علوش؟ إيه، علوش هذا. علوش علوش، تركت المدرسة؟ لا ما لا، لا، ما قاعد اداوم بس قاعد انا. تشتغل؟ إيه. وما عارف المدرسة؟ إيه، ما أعرف. بهاي الظروف. هذا ذكرني بهذا البطل المجاهد اللي اتصور يعني باحد قرى الناصريه قبل سنتين او ثلاثة، يعني الان ربما السنة او السنة الجاية يتخرج دكتور، يعني طلع الاول على العراق، وهو يعني كان حتى حذاء ما عدى اجل الله السامع بالمطر والطين، ويروح يشيل الحذاء بكيس ياخذها ويروح يلبسها هناك قريب على الكلية، ومولده ما عنده وكهرباء ماكو، وصل باللاله وبالهذا وصل، يعني دخل الى كليه الطب. ذكرني هذا البطل هذا ان شاء الله، شوف هو يشتغل ويساعد والده وهذا وما تارك المدرسة، ما تارك المدرسة. حسين مو حسين؟ لا علوش. أو انا تيه بين حسين بين علاء. ها الله يحفظك. احنا شو نسوي اليوم؟ احنا حتى نخليك ترجع راح نعطيك هاي الهدية، هذا الظرف، ها هذا تخليه لك انت بكيفك، تخلي الوالد يشترك وياك، تجيب لهم ما ادري شنو، ها هذا الك. احنا احبة المشاهدين الكرام، طبعا احنا احد الوجوه الخيرة والمجاهده، فاعل خير حقيقة، يعطينا المبلغ للناس اللي تستحقه، يوصل ان شاء الله بكل امانه. الله يحفظك ويسلمك. مشكور. الله يبارك فيك. الله يحفظك. وقت الريوق. الله يعزك. يا اهلا وسهلا. المنطقة تعبانة كلش. تعبانة كلش. تعبان. ما حد يلتفت لها. انا سالت واحد من الاخوان. لا لا، ماكو. يقول انه احنا اذا نريد، قلت له ليش ما تطالبون؟ يقول اذا نريد نطلع مظاهره او نطالب ما حد يطلع. ما حد. ايش بيها هاي الناس؟ ما حد ملت. ها؟ ملت. معقولة؟ يعني احنا هسه عندنا هاي المجاري، مجاري شغلتها تعبانه، لو تعطي فلوس لو ما حد يجيك. ايه، هذا الفساد اللي بالدولة. تعطي هذا فلوس الفساد اللي بالدولة دمر العراق. ما تعطي فلوس ما حد يجيك ولا. هسه المسدوده ذيك شوفها غرقانة ذيك، شوف الماء. إيه، نعم. غرقانة منها. نعم. ملت بيوت ناس غرقانة وناس ما عندها. هي ناس لو على العرباين، لو يبيع علاليق بالسوق، لو يبيع له خسات، هاي شغلته شو تسوي؟ ايه، هاي هي. بعد الله وشكرا. الحمد لله إيه، والشكر. شكرا لك. الحمد لله والشكر. شكرا لك يا عزيز. يا اهلا وسهلا. شكرا لك. تفضل استريحوا. لا لا، احنا ناخذ حسين علوش. او ناخذ علوش ونرجع للعربانه. يا اهلا وسهلا. يلا في امان الله. كل الهلا. يلا في امان الله، في امان الله، في امان الله. اذا احبتي المشاهدين الكرام، نرجع للعربانه مع الحسين. ايه، وصلنا لعربانه علوش. يلا يلا، ادفع ادفع ادفع. زينة خفيفة ها؟ بيش ساعة تطلع؟ والله مرة مو سوا، مرات تدفع. ب6، مرات ب6، مرات ب7. ادفع ادفع بس ادفع، انت مو قاضيها سوالف، قاضيها سوالف. لا. هاي شو شغل ايش انت؟ بطل. بيش ساعة تطلع؟ مرات ب6، مرات ب7. ب6 الصبح. ايه. وبيش ساعة ترجع؟ ب12، ب1. وهاي بس على رجلك تفتر على الحديد وعلى البلاستيك وعلى ايه، الحمد لله. إيه. الحمد لله والشكر. عافية. شوف الإمام علي عليه السلام يقول المرء مخبوء تحت طي لسانه لا تحت طي لسانه. الإنسان بمجرد ما يتكلم تعرفه هذا، ها؟ ابن عائلة، منحرف، مطيرشي، مثقف، متخلف، حرامي وإلى آخره. بمجرد ما ينطق يتكلم، ها هاي هناك يوم والده وهسه عادها كل ساعة يعيدها. نحمد الله ونشكره. شوف، نحمد الله ونشكره، هاي التربية الراقية. شوف هذا متربي تربيه دينية، متربي على القناعة ومتربي على حب محمد وال محمد. اي نعم. عافية عليك، عافية عليك. احنا راح نخلصها وياك سوالف ونتعبك. لا عادي. يلا روح. راح. يلا.